السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يعطيكم العافية طلاب الصف الرابع. معكم الأستاذ سامي الخطيب. طبعا الدرس اللي قبل أخذنا 3 أجزاء منه اللي هي عن تكاثر النباتات ودورات حياتها. زي ما حكينا إنه النباتات معظمها بتتكاثر بإيش؟ بالبذور. وقلنا النباتات البذرية بتتكون من جزئين، نباتات زهرية ونباتات لا زهرية. النباتات الزهرية مثل التفاح حكينا عنه، وجينا أعطينا أجزاء الزهرة. قلنا أول شيء قبل ما هذا النباتات الزهرية بتتكون 3 مراحل: مرحلة إنبات، مرحلة نمو، ومرحلة تكوين البذور. مرحلة الإنبات بتكون بذرة في التربة، بيطلع منها جذر صغير. قلنا هاي بيطلع بعدين بتكبر، بعدين بتصير ساق. لما بتصير ساق وتطلع أول ورقة ورقتين بنسميها هي مرحلة إيش؟ مرحلة البداية، والمرحلة إيش؟ بداية الإيش؟ الإنبات. بعدين بتصير مرحلة النمو، إنه الساق بيكبر أكثر وأكثر، بطلع إيش؟ أوراق أكثر وأكثر. لما بتكبر أول ما بتطلع زهور تنتقل من مرحلة النمو لمرحلة إيش؟ تكوين البذور، لأنه الزهور هي اللي بتكون إيش؟ بذور. بعدين بتكون بذور، البذور بتنتقل للتربة مرة ثانية، بتنضج، بتنتقل للتربة مرة ثانية، بتكون إيش؟ بتتكاثر أكثر وأكثر. وجينا قلنا على الزهرة ومكوناتها، ورسمنا لك إياها وأعطينا مكوناتها وشو فايدة كل جزء منها. وبعدين دخلنا كمان على النباتات اللازهرية اللي هي مثلا المخاريط زي السرو والصنوبر، وأعطيناكم كمان دورة حياتها، كيف تتكاثر، مرحلة إنبات ومرحلة نمو ومرحلة تكوين البذور. بس الفرق بينها إنه هي بتكون الزهور، بتكون مخاريط، بتكون من مذكر وإيش؟ مخاريط أنثى. بعد ما خلصنا هاي، انتقلنا على النوع الثاني من التكاثر اللي هي التكاثر بالأبصال والتكاثر بالدرنات. وقلنا الدرنات اللي هي البطاطا بيطلع منها برعم صغير، تكبر بتطلع لي ايش؟ بطاطا ثانية، بتكون ايش؟ بتتكاثر جزء منها. والنوع الثاني اللي هو التكاثر بالأبصال، وقلنا هي بتكون داخل الثمرة نفسها، من جواها بتطلع لي ايش؟ ثمار ثانية. وبعدين أخذنا اللي هي الإثراء والتوسع اللي بيحكي التكاثر بالعقل، اللي هو النوع الثالث من التكاثر، تكاثر بالبذور، تكاثر بالخضري. والتكاثر الثالث هي التكاثر بالعقل، تأخذ جزء من نبات ثاني وتحطه النبات، بأخذ الغذاء منها، بيكتسب صفاته وبيكبر وبصير منه أكثر. النوع هسه الدرس الثاني راح نبدأ بالنوع الثاني من اللي هي تكاثر الحيوانات ودورات حياتها. هسه الحيوانات بتتكاثر، الحيوانات بتتكاثر، بس مين اللي بيختص في التكاثر؟ اللي هي الحيوانات البالغة. الحيوانات البالغة اللي هي ايش؟ هي حيوانات مكتملة النمو. تعريفها هي حيوانات مكتملة النمو. بس شو اللي بيميزها كذا شيء ايش؟ انها التي تستطيع التكاثر. يعني شو معنى بالغة؟ هي حيوانات التي تستطيع التكاثر وتنتج أفراد جديدة، وتنتج أفراد جديدة. هاي هي الحيوانات البالغة. بس احنا بدنا نقسم هاي الحيوانات البالغة، لما بتنتج الأفراد الجديدة بدنا نقسمها من نوعين: أفراد، أنواع الأفراد الجديدة. يعني الإيش اللي هم الإيش؟ الأطفال الجديدة. في عنا نوعين. أول نوع اللي هي أفراد تشبه آبائها، يعني أول ما بتنولد بيكون بيشبهوا آبائها، اللي هي الأفراد البالغة، الحيوانات البالغة. في عنا النوع الثاني هي الأفراد إيش؟ لا تشبه آبائها، ولكن عندما تبلغ
تبلغ تصبح تشبههم. كيف؟ أنا أعطي عليها أمثلة كثير. حصتنا اليوم هي الدرس هذا بتكون من جزئين، رح نحكي كيف هاي الأفراد الجديدة كيف نعطي أمثلة عليها. الحصة الجاية بدنا ناخذ دورات حياتهم. يعني حصتنا اليوم اللي بتحكي عن إيش؟ كيف تكاثر الحيوانات فقط. طيب خلينا ناخذ على الأفراد الجديدة التي تشبه آبائها. الأفراد الجديدة التي تشبه آبائها. 1. الأفراد الجديدة التي تشبه آبائها. مثال عليه: 1. القرد. افتح صفحة عندك، صفحة 39. صفحة 39. القط أول ما انولد لاحظ إنه في عنا قط انولد جديد، كبر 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 صار إيش؟ بالغ. طلع الشكل من هو صغير والشكل وهو كبير، بيشبه إيش؟ كل مراحله بيشبه نفس آبائه، بيشبه إيش؟ آبائه. مثال ثاني تعطيك اللي هي إيش؟ الماعز. مثلا مثال ثالث: الحوت. الحوت أول ما ينولد بيشبه آبائه، بل لما يكبر بكون بشبهه 100%. الحوت كمان لما يولد بإيش؟ بيشبه آبائه، بيشبه آبائه. النوع الثاني بدنا نحكي عن الأفراد اللي هي التي لا تشبه آبائها. 2. الأفراد التي لا تشبه آبائها. خلينا نعطي مثال عليها. أول إشي الضفدع. إيش؟ الضفدع. نفس الصفحة، صفحة 39 اللي هي تطلع الضفدع ببيض. لما تفقس البيوض هاي بطلع اللي هو بنسميه أبو دنيبة. إن شاء الله بناخده لقدام. أبو دنيبة. هسا أبو دنيبة بيشبه الضفدع البالغ؟ ما بيشبهه، بس بكون شكله إيش؟ زي السمكة الصغيرة، ما بيكون له رجلين وإيدين. هسا بعد ما يكبر بلش يطلع له رجلين، كبر أكثر صار إيش؟ على شكل ضفدع صغير، ضفدع صغير. بعد ما بلغ صار يشبه إيش؟ آبائه. يعني لما يكون بمرحلة الطفولة ما بيشبه آبائه، لما يكبر بصير يشبه آبائه. مثال ثاني اللي هي الطيور. 3. خلص خلينا نمشي على ايش؟ بس الطيور مثلا الدجاج. الدجاج بتكون بيض، لما تفقس البيضة بتطلع صيصان. صيصان بتشبه الدجاجة؟ لا ما بتشبه. هسا لما بتكبر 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 بتغير لون ريشها، بتصير ايش؟ تشبه الدجاجة او الديك. كمان في بعض الاسماك، انواع من الاسماك ما بتشبه ايش؟ افرادها لما بتكبر. خلينا ناخذ عن النسر. افتح صفحة اللي هي 40. النسر الضفدع موجود. النسر بيكون ايش؟ عبارة عن فرخ. فرخ ما بيشبه. بعد ما يكبر بيصير ايش؟ عصفور صغير او نسر صغير بنسميه، عفوا نسر صغير. نسر صغير. لما يكتمل النمو بصير ايش؟ نسر. هذا ما بيشبه ايش؟ آبائه. طيب لما تلاحظ على هاي الافراد بتميز انه ايش؟ في افراد تعتمد على ابائها وهي صغير، وفي افراد ما بتعتمد على ابائها. يعني لو مثلا القط انولد وتركه امه وابوه ما بيعيش، بموت، لانه بيحتاج امه وابوه عشان ترضعه، عشان تهتم فيه. مثلا الضفدع بتبيض بيوضها وبتروح، تبيض بيوضها بتروح. لما يكبر لما تفقس بطلع ابو دنيبه. ابو دنيبه ايش؟ بتكيف لحاله، بيهتم بحاله، بيكبر حتى يصير ضفدع. مثال ثالث اللي هي ايش؟ السلحفاة. السلحفاة طبعا تشبه افرادها، بس ايش؟ تحتاجش ايش؟ اي اهتمام
من ايش؟ من ابائها، لانه السلحفة بتحط بيوضها وين؟ في الشاطئ. تفقس الافراد الجديدة هاي بتضلها رايحة على البحر وبتعيش لحالها. هسه بنحكي عنها اول باول. بس ايش؟ نصنف يوجد افراد جديدة تعتمد اعتماد كلي على الآباء لكي تعيش. أفراد جديدة تعتمد اعتماد كلي على الآباء عشان تعيش. مثال عليه القط. القط بيحتاج إنه إيش؟ آباءه يهتموا فيه عشان يعيش. مثال ثاني الأرنب. 3 الطيور أو إيش؟ النسر. النسر لنأخذ إيش؟ واحد من جزء من الطيور اللي هو النسر. النسر بيحتاج آباءه عشان يطعموه ويهتموا فيه حتى يكبروا. لما يبلغ بيتركوه لحاله يروح ينتج أفراد جديدة ويتكاثر. افتح صفحة اللي هي 40. طلع عليه. هاي عبارة عن فرخ نسر بيحتاج اهتمام الأبوين. بعد ما يكبر شوي بدربوه عشان يطير. بعد ما يكبر يصير بالغ، خلص بينفصل عن آبائه، بروح إيش؟ يحاول ينتج أفراد جديدة. مثلا كمان إيش؟ صغار الطيور معظمها إيش؟ تحتاج اهتمام. نأخذ عن النوع الثاني اللي هي الأفراد التي لا تحتاج إلى إيش؟ اهتمام أبوي. أفراد لا تحتاج إلى اهتمام الأبوين. نأخذ أمثلة عليه. 1 السلاحف. 2 الضفادع. هاي يعني أحسن الأمثلة اللي بنقدر إيش نعطيه إيش بأفراد لا تحتاج إلى اهتمام والدين. افتح صفحة اللي هي 41. زي ما حكينا على الأفراد اللي هي تحتاج. طلع شايف الأبوين بيطعموا أولادهم الصغار. في بعض كائنات إيش ما بتحتاج، بتروح تطعم حالها. هنا إنه بتحتاج الأبوين عشان يطعموها، يعملوا لها مأوى مثل عش، مثل كوخ، حفرة. هاي تحتاج رعاية الأبوين. في الصورة اللي تحتها اللي هي سلاحف السلحفة البالغة بتروح تبيض عند الشاطئ، تحفر حفرة في التراب، تحط بيوضها في الشاطئ. هسا بعد ما يطلع تفقس طبعا بتتركهم بتروح. هسا بيفقسوا البيوض ايش؟ السلاحف هاي ضلها تمشي تحاول تصل للبحر. طبعا في منهم بنجوا، في منهم ايش؟ ما بنجوا، بس ايش؟ معظمهم بنجوا. لما ينجوا بصيروا يهتموا لحالهم ويتغذوا لحالهم. هاي النقاط المهمة بدرسنا اللي هي عن ايش؟ كيف الحيوانات بتتكاثر، وايش؟ نوعين من الافراد تنتج. شو معنى حيوانات بالغة؟ اللي هي حيوانات مكتملة النمو التي تستطيع التكاثر وتنتج افراد جديدة. يعني اللي بيميز الحيوانات البالغة عن الحيوانات الصغيرة انها ايش؟ تستطيع التكاثر. وقلنا صنفنا الافراد الجديدة لنوعين: نوع تشبه ابائها وهي صغيرة، وافراد لا تشبه ابائها وهي صغيرة، بس لما بتبلغ بتصير تشبه ابائها. خلنا امثلة عليها اللي هي تشبه ابائها: القط، الماعز، الحوت. افراد التي لا تشبه ابائها اللي هي مثلا الضفدع والطيور. وقلنا على صفحة 39 وجهنا مثال على الضفدع انه بكون ابو دنيبة، بكون بيشبهش ابوه، بعد ما يطلع له رجلين وايدين ويكبر ويبلغ بصير يشبه ابوه. والطيور قلنا فرخ زي النسر، بصير فرخ، بعدين نسر صغير بصير يشبه ابائه، بعد ما يبلغ بصير ايش؟ شبه ابائه 100%.
وقلنا صنفنا كمان الافراد الجديده حسب اعتماديتها، حسب اعتمادها على ايش؟ على الابوين. في افراد بتعتمد على الابوين وهي صغيره انه تطعميهم وتعطيهم مأوى، وفي افراد ما بتحتاج. مثال عليه الافراد اللي بتعتمد اعتماد كلي اللي هي القط، الارنب، النسر. معظم الطيور ايش؟ بتحتاج اعتماد الابوين. وفي افراد لا تحتاج الى اهتمام ابوين، مثل السلاحف. قلنا السلحفة بتحط بيوتها وبتتركهم خلص، هسه بيهتموا لحالهم. وكمان نفس الشيء للضفادع، بعد ما يفقسوا البيوت بتهتم حالها بحالها. التماسيح زي ما قلنا كمان بتحتاج اعتماد كلي على آبائها. الغزلان، هاي كائنات حية كثيرة. وطبعا بتتذكروا كمان بورقة العمل جبنا لكم الأرنب كيف إنه بكون شكله صغير بيشبه إيش؟ آبائه. لما يكون صغير بيشبه آبائه، وبيكبر بضله إيش؟ بيشبه آبائه. هيك بنكون خلصنا حصة اليوم. إن شاء الله الحصة الجاية بناخذ الجزء الثاني اللي هي دورات حياتها، نيجي إيش؟ نعطي دورة حياة لكل كائن حي كيف بيكبر. الله يعطيكم العافية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.